بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم.